السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا بارتي سي اللي هي اونسومبل دي بارتي دان اونسومبل. دونك غنحاول نشوف معكم هاد لا ديفينيسيون، هاد لي زيكزومبل هاد لي رومارك، وفي الاخر تاع لا فيديو نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا لكم لا تخوازيام بارتي اللي هي غنمشيو لديك لونسومبل دو بارتي اللي تعرفنا عليها هنايا. غنحاول نديرو عليهم دي زوبيراسيون. من بين هاد لي زوبيراسيون اللي غنديرو كاينين لانترسيكسيون، لي ريونيون، هنا عندنا لي ريغل دو كالكول، و غنديرو لا ديفيرونس دو دو زونسومبل. نرجعو دابا للبارتي تاعنا. في لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم لو كومبليمونتير. ماشي لاحظوا معايا شنو غندير هنا. غناخذ واحد لونسومبل او، هادي اونسومبل او غناخذ فيها 3 تاع لي زيليمون. غناخذ فيها 1 وغناخذ فيها 2 وغناخذ فيها 3. مزيان، هادي اونسومبل خديت فيها شحال من اليمون. بمعنى اخر غناخذ او هي هادي 1 2 3. هنا درت معكم الدياغرام دوفان غير باش تفهموا معايا واحد الحويجات. مزيان، دابا هاد الاو هادي اونسومبل. مزيان، شنو فيها؟ فيها دي زيليمون اللي هما 3 1 2 و 3. مزيان، لاحظوا معايا اشنو هما لي زونسومبل اللي ممكن نكونستروي ويكونوا كونتينيو دون او. اشنو هما لي زونسومبل اللي ممكن نكونستروي مزيان ويكونوا هاد لي زونسومبل هادو كونتينيو دون هاد لونسومبل او. اول اونسومبل اللي ممكن نكونستروي هي لونسومبل فيد. لاحظوا معايا هاد لونسومبل هادي راه ما فيها حتى اليمون، خاويه. دونك هادي هي لونسومبل فيد. علاش؟ لان هادي ديما صحيحه، لان لونسومبل فيد راها انكلو دون او. مزيان، شي اونسومبل واحده اخرى. لونسومبل الوحده اخرى اللي ممكن نكونستروي هي هاد الواحد هذا. دابا هاديك واحد راها اونسومبل. كيفاش غادي نوطيها؟ غنوطيها بحال هكا سانغلوطون 1، وهاد سانغلوطون 1 راها اونسومبل او انكلو دون او. مزيان، شي اونسومبل واحده اخرى هي هاد لونسومبل هادي راها اونسومبل شحال فيها من اليمون؟ فيها واحد اللي هو جوج. اذا كيفاش غنوطيها؟ هي سانغلوطون 2. هاد سانغلوطون 2 راها انكلو دون او. شي اونسومبل واحده اخرى هي هادي كيفاش غادي نوطيها؟ هي سانغلوطون 3، و سانغلوطون 3 راها انكلو دون او. مزيان، دابا شحال من اونسومبل انا كونسترويت 4. وحده، ها جوج، 3، 4 هما هادو. واش كاينه شي اونسومبل واحده اخرى؟ كاينه واحد اونسومبل واحده اخرى اللي هي هاد، اللي هي 1 2، اللي هي هاد فيها جوج تاع لي زيليمون. ها هي شي اونسومبل واحده اخرى هي هادي. كيفاش غنوطي هاد لونسومبل اللي فيها جوج تاع لي زيليمون اللي هما 2 و 3؟ هي هاد. واش كاينه شي اونسومبل اخر اللي ممكن نكونستروي شي بير اخر؟ ملي كنقول بير زعما اونسومبل فيها جوج تاع لي زيليمون ديستان. كاينه هاد 1 3. ها هي. اذا ساليت مع لي بير. واش باقا شي اونسومبل كامله؟ باقي واحد لونسومبل هي هادي كامله، هي 1 2 3. وشنو هي هادي؟ هادي راه هي او. اذا هاد الاو حتى هي راها اونسومبل، راها انكلو دون او. لاحظوا معايا دابا شنو غندير. غنمشي هاد لي زونسومبل كاملين، هاد لي زونسومبل كاملين اللي قلت دابا غادي نجمعوهم في واحد لونسومبل وغادي نسميوها. لاحظوا معايا شنو قالوا لنا في لا ديفينيسيون، اونسومبل دي بارتي دو او، وغادي نوطيوها بي دو او. هاد الاو هادي شنو فيها؟ فيها دي زيليمون. مزيان، هاد بي دو اش غادي نجمعو فيها؟ غنجمعو فيها لي زونسومبل اللي هما كونتينيو دون او. يلا بداو معايا. شنو هما لي زونسومبل اللي كونستروينا؟ كاينه لونسومبل فيد،
كاينه سانغلوتون 1 سانغلوتون 2 سانغلوتون 3 اشنو اخر هاد لي بير بثلاثه واشنو اخر وكاينه هادي كامله. واشنا هي هادي هاد التريبل هذا راه هي او. اذا هاد لي زونسومبل كاملين غنجمعوهم في واحد لونسومبل وغادي نوطيوها بي دو او وكتسمى اونسومبل دي بارتي دو لونسومبل او. مزيان لاحظوا معايا فوقاش غنقول بان شي اونسومبل. دابا لاحظوا معايا هاد او هادي شنو قلنا في هادي زيليمون ياك مزيان. هاد بي دو شنو فيها راها اونسومبل دي زونسومبل. اذا هاد بي دو او لي زيليمون اللي فيها راه سون دي زونسومبل. مزيان لاحظوا معايا دابا فوقاش غنقول بان شي اونسومبل هنايا راها ابارتيان للبي دو او. فوقاش ملي تكون ديك لونسومبل انكلو دون او. هادشي اللي قلت لكم دابا ها هو مكتوب هنايا. عافاكم ضروري هادشي اللي انا كنأطر هنايا ضروري خصكم تضبطوا لي هاد لي ديفينيسيون هادو. اذا واحد لونسومبل ا غادي نقولوا واحد لونسومبل ا من هادو غادي نقولوا عليها راه ابارتيان البي دو او. علاش قلت ابارتيان؟ لان هاد لونسومبل دابا اللي خديت من هنا راه كتمثل اليمون بالنسبه لهاد لونسومبل اللي هي اونسومبل دي زونسومبل. فوقاش سي سولمون سي الا كانت ديك لونسومبل انكلو هادو كاملين راه انكلو دون او. مزيان الا كانت ديك لونسومبل انكلو دون او. دونك بطريقه اخرى الا كانت شي اونسومبل انكلو دون او اش كيعني هادشي؟ بان ديك لونسومبل راها ايتيون بارتي دو بي دو او. بمعنى اخر ابارتي لبي دو او. هاد لي ديفينيسيون عافاكم هادو اللي كندير هنا خصكم تضبطوا هادشي. هادو خصكم تضبطوهم هادو. خصكم تضبطوا ليا هادشي عافاكم. مزيان بالنسبه لهاد ليكزومبل الاولاني ردوا معايا البال. هنا راه غير درنا بالنسبه لاكس واي زد وهنا درت معاكم بلي ريال 1 2 3 صافي. دونك بالنسبه لهاد لي زيكزومبل بالنسبه لهاد ليكزومبل الاولاني راه هو هذا. غير عوض واحد حطوا اكس عوض 2 حطوا واي عوض 3 حطوا زد. مزيان غنمشي معاكم ليكزومبل الثاني. لاحظوا معايا بان هاد لونسومبل هادي 0 12 99 هاد لونسومبل هادي راها انكلو دون ان. دوك اش غادي نقول؟ غادي نطبق داكشي اللي مأطر عندي. هاد لونسومبل نقدر نسميها ا انكلو دون ان. دوك اش غنقول على هاد لونسومبل هادي؟ هاد لونسومبل هادي مالها؟ راها ابارتيال لونسومبل دي بارتي دو لونسومبل ان. مزيان بالنسبه لداك البوين الثانيه عندنا هاد لانترفال هذا موان 10 3. هاد لانترفال هذا راه انكلو دون ار. دونك اش ممكن نقول؟ هاد الكتابه هادي صحيحه ياك. دونك هادشي اللي غنكتب هنا صحيح. شنو ابليكي؟ غادي نابليكي غير هادي. دونك اش ممكن نقول؟ غنقول بان هاد لانترفال هذا مالو راه ابارتيال l'ensemble des parties de l'ensemble R. مزيان وعندنا عاوتاني هادي راه صحيحه زاد راه انكلو دون R دون Q. الوغ ولا سي سولمون سي غنقول بان هاد لونسومبل هادي زاد راها ابارتيان علاش؟ لان هاد زاد هادي غادي تكون يون بارتي بارمي لي بارتي تاع كيو. مزيان غير ردوا البال هنا اونسومبل مع اونسومبل كنديروا لانكليزيون. ولكن هنا ملي تكون عندي اونسومبل دي بارتي مع اونسومبل كنديروا ابارتيان. عافاكم
علاش ابارتيان؟ لان هاد لونسومبل ما كتولي تمثل غير اليمون بالنسبه لهاد لونسومبل، حيت هادي شنو كنجمعوا فيها؟ هادي راها اونسومبل دي زونسومبل اللي ممكن نكونستروي من لونسومبل كو. نمشي معكم دابا لي رومارك. الرومارك هي هادشي اللي قلت لكم بان لي زيليمون دو بي دو او راه سون دي زونسومبل اون بارتيكولير. لاحظوا معايا هادي راه ديما صحيحه. عندنا لونسومبل فيد راه ديما انكلو دون واحد لونسومبل او. بمعنى اخر لونسومبل فيد اي كونتينيو دون تو لي زونسومبل دونك اون بارتيكولير بالنسبه ل او. دوك اش ممكن نقول هنا؟ غادي نطبق هادشي اللي كنطبق، غادي نطبق هادي. دابا عندي هاد لونسومبل هي لونسومبل فيد. دوك اش غادي نقول؟ غادي نقول بان اللي هي لونسومبل فيد في هاد الحاله مالها راها ابارتيان ل بي دو او. مزيان، هادي هي الرومارك. وعندي عاوتاني بان او توت اونسومبل راها كونتينيو دون لوي ميم. اش كنقصد بهادي عافاكم؟ راه كنقصد بها لانكليزيون. ملي تشوفوني بعض المرات كتبت بحال هكا عرفوني راه كنقصد بها هادي. مزيان، عندي توت اونسومبل اي كونتينيو دون لوي ميم، دونك هادي صحيحه ياك. دونك اش غنقول هنايا؟ دابا رجعوا لهنا بلاصه هاد لونسومبل حطوا فيها او. دونك اش غتعطيني هنا؟ سي سولمون سي غتعطيني بان او مالها راها يون بارتي من بي دو او. معنى اخر او ابارتيان لونسومبل دي بارتي دو او. هي هادي انا وصلت ليها. علاش هادي صحيحه؟ لان هادي صحيحه. مزيان، بالنسبه للرومارك الثانيه، هادي الرومارك الاولانيه. الرومارك الثانيه هي لاحظوا معايا الا عندنا واحد لا يتاني ليمون دو او. دونك هادي الا هاد الكتابه هادي الا بغيت نرجعها بلي زانكليزيون، دوك اش غادي هاد لا هادي غادي نرجع اونسومبل. بمعنى اخر غادي نرجعها سانغلوتون. دابا هاد سانغلوتون ما غاديش نقول ابارتيان ل او، غادي نقول انكلو دون او. مزيان، عندي دابا هاد لونسومبل انكلو دون هادي، دونك هادي راها ابارتيان لونسومبل دي بارتي تاع هادي. دونك راه عندي هاد ليكيفالونس هادي، عندي ابارتيان ل او راه ايتيكيفو سانغلوتون دو ابارتيان ل بي دو او. هي هاد الرومارك الثاني، هي هادشي اللي مكتوب هنايا. دابا غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. عطاونا تما سوا او اي اف دو زونسومبل مونطري كو. كنبداو مونطرون كو شنو بغينا نمونطريو؟ بان او يتنكلو دون اف فوقاش سي سولمون سي الا كانت لونسومبل دي بارتي دو او يتنكلو دون شنو؟ لونسومبل دي بارتي دو لونسومبل اف. مزيان، الا رديتو البال هنايا عندي هنا ليكيفالونس. دونك اش غادي ندير؟ ما غاديش نمونطري هادي بلي زيكيفالونس سكسيسيف صعيبه. دونك اشنو غندير؟ غادي نستعمل الريزونمون بار دوبل امبليكاسيون. غادي نمونطري هاد الامبليكاسيون هذا وغادي نمونطري هذا. الا مونطريت دوبل امبليكاسيون دونك راني مونطريت ليكيفالونس. يلا نبدا بهاد لوسونس هذا. دونك اش غندير باش نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا؟ غنسيبوزي هادي ونحاول نمونطري هادي. دونك سيبوزون كو واش خصني نمونطري؟ Et montrons que l'ensemble des parties de E est inclus dans l'ensemble des parties de F. Donc هنا بغيت نمونطري هاد لانكليزيون هذا. شنو هي لا ديفينيسيون تاع لانكليزيون؟ هي غناخذ اشنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان تو
tous les éléments de P de E ولا خصني نمونطري بأن chaque élément de P de E est un élément de P de F. متبعين معايا؟ باش نمونطري هاد لانكليزيون اش خصني نمونطري بأن غناخد واحد ليليمون هنا كيلكونك، غناخد واحد ليليمون ابارتيال هنا وغنمشي بلي زامبليكاسيون لانني بغيت نمونطري لانكليزيون ونحاول نمونطري بان داك ليليمون اللي سيبوزيت بان ابارتيال هنا راه ابارتيال حتى لهنا. دونك اش غناخد هنا؟ غناخد سوا اكس ان اونسومبل. مزيان، لاحظوا معايا شنو غندير دابا. هاد اكس هادي غادي ناخدها اونسومبل. علاش خديتها كرونت اكس؟ باش نبين لكم بان هادي راه ماشي بتيت اكس. علاش؟ لان هاد بي دو او ما فيهاش ما فيهاش دي زيليمون. شنو فيها؟ هادو ماشي ما فيهاش دي زيليمون، فيها دي زيليمون، ولكن هادوك لي زيليمون راه سون دي زونسومبل. دونك اون غناخد هاد اكس هذا ابارتيال بي دو او. خصني نمونطري دابا، خصني نمونطري بان هادشي امبليك بان هاد الاكس هذا راه ابارتيال هنا. الا مونطريت هادشي دونك راه مونطريت هاد لانكليزيون هذا. دونك امبليك مزيان. يلا شنو عندي دابا؟ عندي اكس ابارتيال بي دو او. غنرجع نستعمل هاد لا ديفينيسيون. دابا هنا بلاصه اكس شنو عندي هنا؟ بلاصه اكس عندي فيها ا. دونك اش غتعطيني؟ غتعطيني بان اكس بلاصه اكس عوضها ب ا. غادي تلقى بان اكس راه انكلو دون او. مزيان. وما تنساوش هادي، ما تنساوش بانني راسي بوزيت بان او يتانكلو دون اف. دونك اش غنرجع نستعمل؟ غادي نرجع نستعمل معكم هادي، غنستعمل معكم هاد لا بروبوزيسيون هادي. عندي ا انكلو دون بي اي بي انكلو دون سي. دونك ديك الاولى راها انكلو دون ديك الاخرى. هاي شنو عندي هنايا؟ عندي هنا الور. صافي ها هي الور هي لامبليكاسيون عندي في هاد الحاله. دونك غتكون الاولى اللي هي اكس انكلو دون الاخرى اللي هي اف. مزيان. دابا شتي هادشي اللي استعملت من هنا لهنا غنعاود نستعملو عاوتاني. دابا شنو عندي هنا؟ عندي اكس انكلو دون اف. دونك هاد الاكس هادي غادي تولي ابارتيان لونسومبل دي بارتي دو اف. اشنو استعملت؟ ما استعملت والو، استعملت غير هاد، غير قبيله من هنا لهنا استعملتها في هاد لو سونس حيت عندي هنا ليكيفالونس، عندي الحق نستعمل هاد لابليكاسيون. ودابا شنو استعملت هاد لابليكاسيون في هاد ليتيجي هذا. عندي اونسومبل انكلو دون لونسومبل اكس. دابا تما غادي نطبق هذاك الشيء اللي عندي تما، عوض اكس ب ا وعوض اف ب او. دونك اش غادي نقول؟ غادي نقول بان ا اللي هي اكس عندي في هذه الحاله ابارتيال لبي دو او. وشنو هي او عندي في هذه الحاله؟ هي اف. مزيان. دونك لاحظوا شنو مونطريت هنايا. دونك شنو مونطريت هنايا؟ بان اكس ابارتيال لبي دو او امبليك بان اكس ابارتيال لبي دو اف. مزيان. دونك اشنو ولا بار سويت اشنو مونطريت هنايا؟ بان توت إليمون دو بي دو او est un élément de PDF. Donc اشنو مونطريت هنا؟ لانكليزيون حيت عندي هنا لامبليكاسيون. دونك بي دو او مالها est inclus dans بي دو اف. دونك انا مونطريت هاد. غير واحد الملاحظه عافاكم، هنايا راه هنايا نورمالمون هنا راه عندي نورمالمون ليكيفالونس، ولكن علاش ما تستعملتش ليكيفالونس؟ لانني ما محتاجوش، لان الهدف تاعي بغيت نمونطري لانكليزيون، انا محتاج غير لامبليكاسيون. داكشي عاوتاني من هنا لهنا راه عندي هاد ليكيفالونس هادي، عندي الحق نرجع من هنا، ولكن انا ما محتاجش هاد لامبليكاسيون، ما محتاجش نرجع، محتاج غير نمشي. مزيان. اشنو بقى لي دابا؟ بقى لي نمونطري بان الا كانت هذه صحيحه راه او انكلو دون اف. من اخر بقى لي نمونطري لامبليكاسيون الاخر. واخا نخلي هادي وناخذ ورقه جديده. غنحاول دابا نمونطري هاد لامبليكاسيون هادي. سيبوزون غادي نسيبوزي بان بي دو او est inclus dans P du F. واش خصني نمونطري؟ et montrant que بان او
est inclus dans F. دونك باش نمونطري هادي شنو غادي ندير؟ سوا اكس ان اليمون كيلكونك. شنو غندير دابا؟ غادي نسيبوزي بان هاد الاكس هذا، غادي نسيبوزي بان هاد الاكس ابارتيان ل او. مزيان. واش خصنا نمونطري؟ خصنا نمونطري بان اكس ابارتيان ل او كيف ما بغا يكون اكس ابارتيان ل او امبليك شنو؟ بان اكس ابارتيان ل اف. دونك غنمشي غير بلي زامبليكاسيون. واخا تكون عندي شي بلاصه عندي ليكيفالونس انا غناخذ غير، انا محتاج غير لامبليكاسيون. مزيان. دونك عندي اكس ابارتيان لبي دو او، وما تنساوش راني سيبوزيت هادو دونك خصني نستعملها. دونك هنايا من لي زيليمون خصني ندوز لي بارتي. دونك اش غادي نستعمل؟ غادي نستعمل هادي دابا بلاصت اكس بلاصت اتمايا عندي هنا اكس. دونك اش غادي تعطيني؟ نورمالمون هنا راه عندي ليكيفالونس، ولكن انا محتاج غير لامبليكاسيون حيت تما كاينه ليكيفالونس. دونك غتكون اوتوماتيكمون عندي لامبليكاسيون. مزيان. امبليك بان لو سانغلوطون اكس مالها ابارتيان لبي دو او. واخا نزيد معكم هنا راه عندي ليكيفالونس، عندي هنا لامبليكاسيون، ولكن انا ما محتاجش لديك لامبليكاسيون اللي بالاحمر، ما محتاجش ليها. علاش غنديرها؟ واخا هي صحيحه. مزيان. امبليك مزيان. ولكن لاحظوا معايا شنو سيبوزيت هنا. راه سيبوزيت هاد لانكليزيون راه سيبوزيتو بانه فري. دونك توت إليمون تاع بي دو او، توت إليمون كاين هنا، توت إليمون ابارتيان لبي دو او غادي يكون ابارتيان لبي دو اف. عندي لامبليكاسيون. علاش؟ لان عندي هنا لانكليزيون. دونك هاد لو سانغلوطون اكس غادي يكون ابارتيان لبي دو اف. علاش من هنا لهنا صحيح؟ لان هاد لانكليزيون صحيح. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا. عندي هاد لانكليزيون صحيح. دونك اش ممكن نقول؟ بان شاك اليمون، توت اليمون كاين هنا، توت اليمون ابارتيان لهنا غادي يكون ابارتيان لهنا. علاش؟ لان هاد لانكليزيون صحيح. ها هي. دونك انا نطبق هاد لانكليزيون ملي غنرجعها بلي زيليمون غتولي عندي امبليكاسيون. دونك الى هاد السانغلوطون ابارتيان لبي دو راها امبليك بان هاد لو سانغلوطون هذا ابارتيان لبي دو اف. علاش؟ لان لانكليزيون صحيح. ولكن ليكيفالونس واش صحيح؟ لا، ما عنديش الحق ندير هنا ليكيفالونس. علاش؟ لان عندي هنا ما عنديش ليغاليتي، عندي غير لانكليزيون. دونك عندي الحق غير ندير امبليك، ما عنديش الحق نرجع. مزيان. غنرجع دابا وغادي نعاود نطبق عاوتاني دابا هادي. عندي لو سانغلوطون اكس ابارتيان لبي دو او، غادي نطبق هذيك اللي كاينه تمايا. عندي بلاصه اكس هي ا وعندي بلاصه اف هي او. دونك اش غنقول على اكس؟ دونك راه اكس ابارتيان لاف. عاوتاني هنا راه صحيح هاد عندي هنا ليكيفالونس، هنا عندي غير لامبليكاسيون، هنا عندي ليكيفالونس. ولكن عباد الله انا راه محتاج غير لامبليكاسيون. دونك بلا ما دير هادي وبلا ما دير هادي، انا هما راه صحاح ولكن انا ما محتاجهمش. الور دونك اشنو مونطري دابا؟ بانه الا كان اكس ابارتيان ل او راه امبليك بان اكس ابارتيان لاف. ايوا هادي ديفينيسيون تاعاش راه هي هادي بار سويت. دونك اش غنقول؟ بان لونسومبل او، هاد لونسومبل اللي كاين هنا راه يتانكلو دون لونسومبل اللي كاين هنا اللي هي اف. دونك انا مونطريت هادي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.